السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة في الفيديو ده عن علاقة الكحة بالمضاد الحيوي. والتعبير الأكثر انتشارا: يا دكتور أنا بكح بقالي كتير جدا رغم إن أنا خدت كذا نوع مضاد حيوي. طب ما هو الكحة مش علاجها المضاد الحيوي؟ مين قال لسعادتك ان الكحة علاجها المضاد الحيوي؟ انا نزلت الصيدلية وقلت له ان انا بكح فاداني مضاد حيوي؟ لا يا فندم، هو الكحة ممكن ليها اسباب كتيرة جدا، منها سبب واحد بس، ان يكون في التهاب، وهو ساعتها اللي بناخد له مضاد حيوي فبتخف الكحة. لكن ليها مليون سبب تاني ملهمش اي علاقة بالمضاد الحيوي، فحضرتك كده بتعالجي سبب من مليون سبب، فبتفكري في اول واحد، وبتأذي نفسك، لان حضرتك بتاخدي مضاد حيوي ممكن يكون انت اصلا مش محتاجة المضاد الحيوي ده، او حضرتك محتاجة مضاد حيوي بس مش ده النوع المناسب. الصيدلية مش المكان المناسب ان انا انزل اقول له انا بكح فيديني دواء كحة او يديني مضاد حيوي. لازم نحط ايدينا على سبب الكحة، عشان هي زي ما اتفقنا في فيديوهات سابقة هي عرض مش مرض. يعني مفيش مريض كحة، لا، في مريض وعنده كحة بندور على سببها وبنعالجه كويس. نرجو ان احنا ما ننطش خطوات طويلة وناخد المضاد الحيوي. المضاد الحيوي ده مش سم، هو علاج بس تحت استشارة الطبيب، تحت رؤية الطبيب. ولأنه المضاد الحيوي ليه انواع كتيرة جدا، اللي بتشتغل على الجهاز التنفسي نوع محدد الدكتور هو اللي بيختاره. رجاء لا تستهلكوا جهازكم المناعي بالمضادات الحيوية دون استشارة الطبيب. الكحة مش علاجها المضاد الحيوي.